سلام أحوات كمل لكم ببزر لكم وسلام انتعنا ندلو قزية تحلفو اختلو تسفى قبر زخم دلو حفتهم في روزي لو معالت غاني نودة عمت نعيد ندخون استفل علي عينت بجامعات حيزة متسيدر له قدمنا بمدبي متاويكن نبو ملقاتكم بتكابتازنا أسد الشير مكبار كسابتازا عبيد جنزبكم كفيلكم سابورت تقابلون دلهم بلبك يمسكمكم كحل فايدة لني لما معلت خاني كان زتري ودلهم استفل على عينت بجامعات حيزة متسيدر له نودة عمت نعيد نسخون أبكزي سامر كعندك نابسخونا بلاي جراوند نتصوتهم كن كيت كلنا فغص بلا خدان كن قبر تدلنا سخون كداون تيو أقدم أخبلا زدلقن مزنا ودا عمتات متصدلو بوست أوفيس كأني سخون نقر كقات أمسلا دخل بليز أقدم كن أتليست كلتا سومن كتار فخلو أوردر تجيركن بتعمل صبغ المغناطيس سخونة قلت أمت تفتيرو أبسعتو صلب خن قبرو نخل مالتي سلازي إزي تريو دلخن بجامعات بقوتانيو كمزي مبزحت خن نايلون ديو كميو قالت بلاني قوتانيو أب سخونة بوتا يتسدد أمريكا كندا أوروبا أستراليا أب سخونة زدلخن بوتا مالتي جن international shipment كون كله بتعمل قلت أمثلة دلو أقد يمكن أنت سريت كنالي أمريكا خامسنا حجك أرز مخفال نسخونة shipment تمتنا بسخونة عدي جيفت خون بزيكة السخونة خون كابس توسنا عينة واقعني العلن تخوينو كأرز مخفال جميرو أمثلة دلو نسخونة نزيتات أبويد نخنقدر أقد يمكن أوردر تغير كن عيقزي هلواني نعاخن كأني أبقزيون ساعتون متسكن سخونة دلين تقاتيمو أو دامت ويك عيد مسحلفة عيتركبون أب ساعتو أب دامت علوه مالتيو سو كان زتريو دلخن زخونة نجر أب جزي كريسماس نيو يير وكاني مبسحتو جزي كندا بوست شو جزي سلمة وسلف سلدواتو بزح دلي يقات منيرو بزقات أمزي نبو ملقات كنكم زقات أمكن يقريتا حتى كنفتو بحجة أكم تاتنخي قات أميليا أنا أقد يمكن أوردر قبراد بلكن مالتيو أوروبا دلخن نتقرص تخفلخن أبويت كجوري كلني مغنياتو international shipment خون كله زخونة بزح كويكونن جن قرص تخفل على خن 25 30 قال كم تتي نبرت مالتيو